السلام عليكم البنات. كنتمنى تكونوا بخير. هذا هو الدقيق اللي كنستعمل انا باش نعجن الخبز، وكاينه السميده هاد الارميك، كاينه في الايوز بير وسميتو زوينه بزاف. زعما كتطلع الخبز زوين. هانتوما غادي تشوفوا الفيديو وعطيوني رايكم. وهون حبايبي لتحضير الخبز المغربي يعني تبع البيت بنحتاج كاستين مي، هاي المعيار. بنضيف عليهم معلقة كبيرة زبدة، وعندي هون معلقة كبيرة سكر، وهون حبايبي عندي معلقة كبيرة خميرة فورية، وهون حبايبي عندي معلقة صغيرة ملح. وهلأ راح أبلش أخلط المكونات. وهلأ حبايبي راح بلش أحط الطحين. عندي 6 كاسات بهاي الكاسة طحين، والطحين عم نحطه تدريجي. وراح أبلش أعجن. أنا حبايبي راح أحطها هون على سطح العمل منشان ندعكها منيح. وهون حبايبي بعد ما دعكت العجينة كتير منيح راح أحطه أرجعه على الصحن تبع العجن، وأدهنه شوية زيت وأغطيه وأتركه ليختمر ويتضاعف الحجم. وهون حبايبي راح أدهن العجين زيت منشان لما يختمر وأجي أطالعه ما يلزق بالصحن. وهلأ حبايبي راح أتركه ليتضاعف حجمه ونرجع سوا. هون حبايبي بعد ما خمرت العجينة
وهون حبايبي بعد ما فضيت منها الهواء راح أقسمها. وهون حبايبي بعد ما قطعت العجين تبعي طلعوا عندي 6 قطع. هلأ راح أبلش أفردهن مشان أحطهن بصينية الفرن، وأنا بستعمل سميد ناعم وشوية طحين. راح أفردهن على هذا الشكل. وهون حبايبي بعد ما فردتن حطيتن بصينية الفرن، وبنحط عليها ورق زبدة، وراح أغطيهن وأستناهن ليتخمروا من 10 دقايق لربع ساعة. وهي حبايبي الصينية الثانية كمان فردتن فيها، وراح أغطيهن ليختمروا من 10 دقايق لربع ساعة. وهون بعد ما الخبز تبعي اختمر من 10 دقايق لربع ساعة راح فوته على الفرن، بس راح أزينه شوي على هذا الشكل. وهلأ راح أفوته على الفرن وأرجع معاكم بعد ما يستوي. وهي حبايبي الخبز تبعنا بعد ما طلعته من الفرن بيجي على هذا الشكل. وهيك حبايبي لما الخبز تبعنا طلعناه من الفرن بيجي على هذا الشكل وبيطلع كتير طيب. وهاي الخبز حبايبي بيطلع كتير طيب. ونحن بالمغرب يعني أكتر الناس بيعجنوا الخبز بالبيت، يعني في نسبة بتشتري من برا، بس أغلب الناس عم يعجنوا الخبز بالبيت اليومي، يعني بيتناولوه على الفطور، على الغداء، على العشاء. وفي أنواع كتيرة من الخبز، يعني في قمح، في دقيق أبيض، في الشعير. إن شاء الله بجرب معاكم كل هالوصفات.